اليوم يا اخوان راح نجرب ارخص مي لحد اغلى مي. okay يا اخوان، هنا عندنا مي البحر مالح يا اخوان. هنا عندنا مي البوري، مي الصنبور، شو يسموه؟ طعمه بواري. هنا عندنا مي بطل عادي. مي يا اخوان، عندنا المي هذا. تحس ما بيه طعم. اغلى مي اليوم عندنا هو هذا gold من فوق، خلينا نجربه. عادي. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اكثر سعر دفعته على المي. هو موجود ببلاش بكل مكان. اشترك بالقناة همينه.